ولما كانت الحلقة 24 وفيها الليلة التالية، أسرع الملك شهريار إلى القصر كعادته كل ليلة بعد أن فرغ من شؤون الدولة، فإذا جوار وخدم ومماليك وحشم ووصائف وولدان وقهرمانات وغلمان وشموع تتوقد وقناديل تتوهج ومجامر يتراقص عليها دخان البخور وتحوم عليها أرواح العطور، ومائدة حافلة بما لذ وطاب من ألوان الطعام والشراب. ولكن الملك شهريار عبر هذه المباهج كلها وكأنه لا يراها، وتفقد شهرزاد حيث تعود أن يلقاها، فلما لم يجدها استبد به الغضب وناداها: شهرزاد، يا شهرزاد! جاريتك يا مولاي. أين أنت؟ وما هذا الذي أراه؟ أردت يا مولاي أن... تقولين أردت؟ منذ متى كانت لك إرادة؟ أنت هنا لا تريدين، إنما أنا الذي أريد. أمرك يا مولاي. من قال لك إنني أريد أن أسمع أولئك الجواري؟ وما هذه الوصائف والقهرمانات؟ وما تلك الموائد يا شهرزاد؟ أنا لا أريد أن أجلس إلا إلى مائدتك أنت التي تمدينها لي كل ليلة فتصيب منها أحلامي يا شهرزاد. يا كهرمان، ارفعوا هذه الموائد واصرفوا هؤلاء الجواري. عفوك يا مولاي، فقد كنت أريد أن أحتفل بآخر ليالينا. آخر ليالينا؟ آخر لياليك معي وآخر ليالي من الحياة. ولماذا يا شهرزاد؟ ألست تريد قتلي يا مولاي؟ نعم، ولكن بعد أن أسمع بقية قصة معروف، ذلك الإسكافي الذي أصبح ملكا على ختان. أريد أن أعرف ما جرى له بعد ذلك. جرى له ما يجري على كل إنسان، فعاش مع زوجه قمر بأرض ختان حتى أدركه هادم اللذات ومفرق الجماعات فمات. ثم ماذا؟ وماذا بعد هذا؟ لا أدري ماذا، ولكن تكلمي، حدثيني، فلا أستطيع أن أذوق النوم إلا على صوتك يا شهرزاد. وقد سمعت قصة معروف الإسكافي، فإذا لم يكن غيرها فلا أقل من الوقوف عندها والتعليق عليها. إن قصة معروف الإسكافي المصري تشبه قصة حسن الصائغ البصري. أي شهرزاد، وإذا كنت ستتركين الحياة غدا فاملئي ليلتنا بأحلامك قبل أن تفرغ منك هذه الليالي يا شهرزاد. حبا وكرامة. بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد أنه كان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان وفي مدينة البصرة فتى صائغ اسمه حسن البصري، وكانت صنعته الصياغة، وكان له دكان في الصاغة يكسب منه قوت يومه وينفق منه على أمه، إلى أن كان يوم من ذات الأيام أغلق فيه دكانه قبل موعده وذهب إلى أمه يحمل سرة في يده. افتحي يا أماه. من الذي يطرق الباب؟ افتحي يا أم، أنا حسن. حسن، ما الذي أرجعك الآن؟ أقفلي الباب علينا. ماذا بك يا ولدي؟ لا شيء. قفلت الباب؟ إنك تثير خواطري يا ولدي. ماذا حدث؟ إن قلبي يحدثني أنك... انظري يا أمه. ماذا؟ انظري يا أمي. حسن. أمي انظري.
لقد كان أبوك رجلا شريفا يا حسن. من أين لك هذا يا ولدي؟ لا تجزعي يا فما كنت لأخلف ظنك بي. إنها 15,000 درهم. 15,000 درهم؟ يا مصيبتي فيك يا سوء. انتظري يا حتى أقص عليك ما حدث، وستفرحين بعد ذلك أيتها الأم الصالحة. ولكن اسمعي يا أمي، بينما أنا في الدكان ظهر هذا اليوم، إذا رجل مجوسي عجوز يدخل علي ويخرج من جيبه كتابا عتيقا ينظر فيه ثم ينظر إلي، فتعجبت من أمره وبادرته بالكلام. سيدي، أنا في خدمتك، فهل تريد شيئا يا سيدي؟ يا ولدي، أنت شاب مليح، وقد حرمت من الولد، وقد مال قلبي إليك، وأنا أملك سرا لا يعرفه غيري، وأخشى أن أموت فيدفن معي هذا السر. أي سر يا سيدي؟ لا أريد أن أشرح لك، وإنما أريد أن ترى بعينك حتى يدخل اليقين إلى قلبك. أحيي النار، نار الكير، وركب البودقة، أقفل الباب علينا يا ولدي. إلى هذا الحد يا عم؟ وأكبر من هذا الحد. أشعل هذا القنديل يا ولدي حتى ترى جيدا. والآن يا ولدي ناولني أي قطعة من النحاس. ألا أجد عندك قطعة من النحاس؟ عندي طبق قديم مكسور. حسن جدا، هاته يا ولدي. إليك هذا الطبق. ضعه في هذه البودقة يا ولدي. أشعل النار جيدا. والآن انظر إلى هذا القرطاس، إن فيه ضرورا نضع منه مقدار نصف درهم. هكذا. يا إلهي، إن النحاس ينصهر بهذه السرعة؟ بل هو يتحول من معدن خسيس إلى معدن نفيس. ذهب، ذهب. هذا هو السر، الإكسير. إنها الكيمياء، السيمياء، الروحانية أيضا يا ولدي. حسن، لقد صار سبيكة من الذهب الإبريز. انتظر قليلا ريثما تبرد، واذهب إلى السوق فاعرضها على الصاغة. انتظر يا سيدي. ماذا تصنع؟ أتختبرها؟ لا، إنها من الذهب الخالص يا ولدي. يا إلهي، إنها ذهب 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 ذهب. هذا هو السر الذي أريد أن أخصك به. أخشى أن أموت ويقبر هذا السر إلى الأبد. وقد أحببتك يا ولدي، واستخرت الله أن أطلعك على أسرار صناعة الكيمياء، ذلك الإكسير. سيدي، قم الآن وخذ هذه السبيكة وبعها في سوق الذهب. وهل أراك يا سيدي؟ سأعود غدا. متى يا عمي؟ في مثل هذا الموعد يا ولدي. إلى اللقاء. إلى اللقاء يا عمي. وأسرعت بالسبيكة إلى سوق الذهب، فامتحنوها ووزنوها، وقبضت فيها 15,000 دينار. وهل ستقابل هذا المجوسي ثانيا يا ولدي؟ نعم نعم، وسأحضر له هاونا من النحاس يزن 5 أوقات ليحيله إلى ذهب. الذهب الذهب. أنا لا أستريح إلى المجوس يا ولدي. ولكني مستريح. إنك لم تري ذلك العجوز ولم تسمعي منه. إنه عديم الذرية، وقد اتخذني له ولدا، وسيلقنني سر الكيمياء يا أماه. إن ما حصلنا عليه اليوم يكفينا ويغنينا،
فاقنع بما وصلت إليه ولا تتطلع إلى ما وراء ذلك، فربما كان فيه المهالك. إنك طيبة يا أمي، ودائما يمتزج حبك لي بالخوف علي. لا تخشي بأسا يا أماه. أمصمم يا ولدي؟ إنها فرصة الدهر يا أمي، فلا تضيعيها مني. يا بني، افعل ما يروق لك، ولكن خذ حذرك، صنع الله لك. صباح الخير يا حسن. أهلا سيدي، تفضل يا عمي تفضل. ما هذا يا ولدي؟ إنه هاون من النحاس، أحضرته لك لتحيله إلى ذهب. هاون من النحاس؟ هل جننت يا ولدي حتى تبيعهم بالأمس سبيكة ب15,000 ثم تخرج عليهم اليوم بهاون من الذهب؟ هاون من الذهب! إن الناس ينكرون علينا وقد يتهموننا بصناعة الكيمياء، وأنت تعرف عقوبتها. صدقت يا عمي صدقت. إذا لقنتك سر هذه الصنعة فلا تستعملها إلا مرة كل عام، فهي تكفيك وتغنيك. صدقت يا عمي. ماذا تعمل يا ولدي؟ أركب البوتقة وأشعل الفحم. ولماذا يا ولدي؟ ألست تريد أن تلقنني سر هذه الصناعة؟ فاسمع يا ولدي، هذا الإكسير ذلك الضرورة يا ولدي، نبات عشب لا ينبت إلا على قمة جبل قاف. جبل قاف؟ نعم، الجبل الذي ينقسم عليه السحاب لفرط ارتفاعه، وأنا لا أسافر إليه إلا مرة واحدة كل 10 أعوام، ولا أسافر إلا وحدي، ولا يعلم بهذا السر أحد غيري. فإن شئت أن تعرف مكان فلن أضن عليك بصحبتي. إنك تطوق عنقي بجميلك يا عمي. إيه، أنت ولدي يا ولدي. ومتى تسافر يا عمي؟ أنا أسافر في مثل هذه الأيام من كل عام. ومتى تنوي يا عمي؟ خلال أيام يا ولدي. إذن فاسمح لي أن أنطلق لأعد نفسي، أبيع دكاني وأستوثق من أمر أمي، ثم أعود إليك فأكون طوع يديك. لازمك التوفيق يا ولدي. اكتم السر يا ولدي. أفعل إن شاء الله إن شاء الله. في رعاية الله. وانطلق حسن البصري يا مولاي ليتجهز للرحيل والسفر الطويل، ويفرغ من همه ويوصي بأمه حتى إذا حل الميعاد. وهنا أدرك شهرزاد الصباح فسكتت عن الكلام المباح. وبهذا تنتهي الحلقة 24 من ليالي ألف ليلة، يكتبها طاهر أبو فاشا ويخرجها محمد محمود شعبان.